تعالوا نشوف اليوم شو رح نطبخ. اليوم طبختنا معكرونة فطر كريمة دجاج. هلا هون هاي الفطر بعد ما مسحناه بالمحرمة وقطعناه. هون عنا صدرين دجاج بهارتهم، بهارات الدجاج، ملح، فلفل. هون عنا سن توم، نص بصلة. هون السباجيتي سلقناها تقريبا صارت جاهزة وبتاخد معنا 9 دقايق. هون حطينا قطعة زبدة مع روزماري مع زيت الزيتون نقلي فيها الدجاج. هون نفس الشي بدنا نقلي فيهم الفطر. تعالوا نشوف الفطر شلون. شايفينه؟ هلا بدنا نحط الكريمة عليهم على الفطر. هي الكريمة يعني بنحط لنا مثلا نص كاسة شرب، اللي بيحب كتير كاسة، وممكن كاسة شاي. هلا هيك بعد ما حطينا الكريمة نتركهم بس هيك غلوة صغيرة، ما بدنا اياهم يغلوا كتير ابدا. خلص هيك شايفين بنطفي عليهم. هلا هيك بننزل الكريمة. هلا هي بتغبهم، لازم دغري اول ما بنحطهم حنقلبهم ببعضهم ودغري على الاكل على السكب. ليه؟ لانه هلا المعكرونه سباجيتي بتغب الكريمه. هلا انا الدجاج اللي عم ساويه بحطه بعد ما اسكب على الوش. يعني في ناس ما بتحب تكون بقلبه الدجاج، فيكم تحطوا بقلبه. هلا هاي الدجاج هيك عنا تقلى وضل ناضج ما احلى واخذ لون. شايفين القطعه مي محتفظه بميتها، مو انه راحت ميتها، لا القطعه حلوه شكلها، حتى يعني شكلها حلو. تمام. هلا بنسكبهم مثل ما اتفقنا. هلا هيك تمام. تفضلوا معانا.